هلا يا جميع الناس، بوريكم يوم جلتشين. منذ الحلقة اللي ها؟ ايوه، هذا صديقي ريان، هو اللي ساعدني اسوي ال glitch. اول glitch هو انه هذا مو يعني تقريبا من glitch، تروح هنا احلى شيء تقعد هنا وتذبح، مثلا هنا كذا تقعد تذبح، زي مثلا هذا ذبحته، شوف ما ذبحته، شوف يمديك، شوف هذا glitch اول. ثاني glitch انك تروح تحت الارض map launch، يعني ما راح تستفيد منه شيء، ما راح يمديكم تذبحون اي احد، بس يعني المتعة بس نسويها. اولا تنط تضغط، لا ما تضغط، تنط تضغط start مثلث، تقعد تضغط دائرة تلقى نفسك تحت الارض، يعني ما يمديك الا تقعد هناك الوقت قليل. واول مرة راح تسويها بيصير lost connection to host، لازم تدخل عليه ال host مرة ثانية بعدين يمديك تسويها. يعني تسويها اول مرة تطلع من ال game، يصير ما في، يعني ما تطلع من ال game اول مرة، ثاني مرة تسويها تضبط معك. شوف الحين صارت مثلث، الحين شوف دائرة، الحين ناظر تحت الارض، ما راح يمديك يعني تذبح، لو قربت شوي من الشمس راح تموت. يعني هذا هو الجلتشين اللي وجهك، شوف بدأ يختفي المسدس، بدك ترميه شوي تختفي اليد، شوف اختفت. الحين كأني بس قاعد اسبح. هذا هو الجلتشين حقت اليوم. شوف بدأت أقرب من الشمس وأموت، شوف الشمس أقرب، شفت مت. شكرا لاتباعكم معنا، و please subscribe.